عبد الله فتح مشروعه الخاص ومقبل ان شاء الله على زواج، وراح نجرب الكنافه مالته ونشوف الشغل. اليوم الكنافه مالتي كلها على الحطب. انا وياك اساعدك نخليها على النار. هاي على الفحم، بيها ثلاث اطعمه، جبن ولوتكس ونوتيلا. عبودي، اي وقت تحتاجني تقول لي تعال اشتغل وياي، اجيك ركض. اتشرف، انت اخويا الحزام ظهري. شكر جزيل للمصور وللكادر. شلون خوش اشتغل لو لا؟ كله خير وبركه، هذا محلك. انا مسوي دايت وجيت على موده. والكنافه مال عبد الله على 1000 و2000 دينار بس. هسه اجى وقت اللي راح نجرب بيه. انطيني رايك بدون مجامله. هاي لك، انا راح ابلش هاي اللي بالكاكاو. بسم الله. قاعد انا ملتزم. لا، اليوم لازم تقدم استقالة من الدايت. يابا، ضروري تزورون عبد الله. هسه بال pistachio، هي جبن. شلون؟ خطير. على الكراده اللي يجون الشارع العطار، ضروري يجون يم عبد الله. مقبل على زواج، شو وقت تتزوج؟ حضورك ان شاء الله، غير اخذك مشاي وياي. كل المشروبات الحارة موجودة بانواعها، القهوه، الكابتشينو، كلها موجوده، بالاضافة الى العصير والقريب، وان شاء الله المعجنات القادمة موضوع ثاني. طبعا هذا الاعلان رحمه وخلود على روح والدك، واللهم يجزي لهم الصبر والسلوان ويجعله بجنات الخلد. كراده داخل شارع العطار، كنافه السعاده، مجاور شارع العطار، مقابل كل شوكولاش.